ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. شربنا بس كاملة شربنا بس كاملة عمود ولا عمود. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين
ربك واستغفره فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان